فهاد الحصة نشوفو لي زينيكواسيون. دونك سانكيامون لي زينيكواسيون المتراجحات بالعربية. دونك قبل غندير واحد الغابيل ديال لي زيكواسيون. Donc, une équation de premier degré à une inconnue. Sa forme générale, c'est AX plus B égale à 0. Donc, l'inconnu, c'est X. هذا هو المجهول. بينما هاد لي دو نومبر هاد A و هاد B هادو سون دي نومبر راسيونال دوني، هادو أعداد جذرية معلومة، يعني في التمارين غيعطيونا القيم ديالهم. دونك أي معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد, n'importe quelle équation du premier degré à une inconnue, on peut l'écrire sous cette forme-là. نقدروا نكتبوا على هذا الشكل. تقدر هي في البداية ما تكونش معطية لك بهذه الطريقة، وإنما أنت تقدر إلا بديت كتستعمل دوك التقنيات ديال الألجبر غتحولها تقدر تكتبها بهذه الطريقة. نعطيكم مثال. كنفترض 3x plus 5 égale à, par exemple, égale à 9. Donc on a dit c'est une équation du premier degré à une inconnue. معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. Pourquoi c'est une équation du premier degré؟ حيت l'inconnu هنا الأكبر le plus grand exposant de l'inconnu c'est 1. علاش غتسمى معادلة من الدرجة الأولى une équation du premier degré à une inconnue car on a une seule inconnue dans l'équation. عندنا مجهول واحد في المعادلة. دابا هاد المعادلة هاد l'équation ما مكتوباش بهاد لا فورم. علاش؟ لأن on doit avoir dans le deuxième membre 0. خاص يكون عندنا في الطرف الثاني يكون عندنا صفر. دونك هنا هادي ما مكتوباش على الشكل العام على لا فورم جينيرال، ولكن تقدر تحولها بهاد الطريقة، تكتبها بهاد الطريقة. il suffit de déplacer 9 vers le premier membre avec changement de signe. يعني إلا حولنا يكون عندنا 3x plus 5 moins 9 égale à 0. Et maintenant il suffit d'additionner 5 avec moins 9. هنا يكفينا تجمع 5 مع ناقص 7. Donc 3x يعطيونا الجمع يعطيونا moins 4 égale à 0. صافي هنا 3x plus المهم باش نبينو مزيان شكون هو هاد بي نديرو plus moins 4. بحال اصلا si on enlève les parenthèses plus avec moins ils vont donner moins. يعني هنا A هو 3 و B هو moins 4. مزيان. دونك هنا قنعتكم انه راه n'importe quelle équation du premier degré à une inconnue on peut l'écrire sous cette forme là. نتكلموا دابا على comment on peut résoudre une équation de premier degré à une inconnue. كيفاش نحلوا واحد المعادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. نختار واحد l'équation. Par exemple 2x plus 7 égale à 0. دابا هنا إلا كان عندنا واحد l'équation راه شفنا كاينين دو ميثود. صافي كاينين دو ميثود. كاين واحد لا ميثود كنا سميناها لا ميثود اوريجينال. دونك ميثود اوريجينال de la méthode originale. Donc on va utiliser seulement deux techniques, soit on va ajouter le même nombre aux membres de l'équation, ou bien on va multiplier les deux membres par le même nombre. يا غتضيف نفس العدد يا غتضرب في نفس العدد الطرفين ديال المعادلة. Donc هنا on va commencer par enlever 7 ou là on va se débarrasser de 7. خاصنا نتخلصوا من هاد 7. دابا هنا l'idée c'est d'ajouter
l'opposé de 7 غنزيدو المقابل ديال 7 يعني غندير بلس موان 7 ولكن راه إلا زدتي 7 إلا زدتي موان 7 لو بروميي مومبر راه خصك تزيد حتى لو دوزيام مومبر يعني حتى 0 نزيدو ليه موان 7 كملوا دونك هنا علاش اصلا اختارينا باش نزيدو موان 7 حيت غيكون عندنا سامبليفيكاسيون ماشي simplification, il y a deux termes qui sont opposés. Et on sait déjà que la somme de deux nombres opposés, c'est 0. La somme, elle est nulle. Il y a 7 moins 7. يبقى لي في الأخير 2x. هنا إلا جمعنا 0 avec moins 7 غيعطيو moins 7. Maintenant, on doit se débarrasser de 2. D'abord, بقى لينا خصنا نتخلصوا من 2 حيت sans résoudre une équation, ça revient à isoler x. تحل واحد المعادله خاصك تعزل داك اكس يكون بوحدو في واحد الطرف واحد لو مومبر يكون معاه حتى شي عدد اخر باستثناء واحد الا كان مضروب في واحد ماشي مشكل. وهنا pour enlever le 2 on va multiplier les deux membres de l'équation par l'inverse de 2 خاصنا نضربوا طرفي المعادله في المقلوب ديال 2 يعني نضربوا في 1 sur 2 هنا نضربو في 1 sur 2 دونك غيكون عندنا سامبليفيكاسيون نمشي 2 مع 2 داكشي علاش اصلا ضربنا في لانفيرس باش تكون هاد لا سامبليفيكاسيون هاد الاختزال دونك في الاخير يبقى عندنا x égal دونك هنا on va calculer ce produit donc il va nous donner moins 7 sur 2 moins 7 sur 2 وفي الاخر خاصك on doit conclure la résolution par une phrase خاصك في الاخر تختم الجواب ديالك بواحد الجمله دونك هادي لا ميثود اوريجينال دونك يا كتزيد يا كتضرب دابا كاين ولكن الطريقه اللي غالبا كنستعملها حنا هي لا ميثود كورت هاد لا ميثود كورت المهم هادي لا ميثود اوريجينال الطريقه الاصليه وهادي لا ميثود كورت الطريقه المختصره لا ميثود كورت دونك فهاد لا ميثود كورت المهم هي هادي هي اللي كتشرح لك فعلا كيفاش الانتقالات بين الاسطر ولكن هادي غير بحال باش تخلينا نربحوا الوقت دونك 2x بلس 7 يكالا 0 دونك هنا الا هملنا هاد السطر ديالنا بحال الا ما كاينش حذفناه وبدينا كنضروا هاد السطر الاول والسطر الثالث دابا الا كيفاش غننتقلوا من السطر الاول للسطر الثالث الا بديت كتنظر ليهم مزيان غيبان لك بحال الا هاد 7 هي اللي تحولات للدوزيام مومبر وبدلنا الاشاره اون شونجي لو سين دو 7 دونك حكيتي لو بري دو ديبلاسمون سي لو شونجمون دو سين الثمن ديال الانتقال ديال هاد 7 للدوزيام مومبر هو غيرنا الاشاره كان عندها بلس ولا عندها موان دابا هاد الطريقه ديال تنظر الامور بهذا الشكل هي اللي خلات نخلقوا هاد ولا حكيتي نخترعوا هاد الطريقه ديال لا ميثود كورت دونك هنا غنحولوا 7 غيبقى عندنا في البروميي مومبر 2x وفي الدوزيام مومبر موان 7 كملوا نفس الشيء عاوتاني هنا إلا غطينا عاوتاني هاد السطر وكذا نديرو بحال اللي ما كاينش ما مكتوبش دونك الا شتي فهاد لا لين وفهاد لا لين لا ديرنيير لين وشتي وحاولتي انك تلقى الطريقه كيفاش انتقلنا يبان لك بحال الا هاد دو اللي مضروبه في اكس هي اللي تحولات للجهه الاخرى ودرنا لانفيرس وتكتبها تحت موان 7 دونك اكس ايكالا موان 7 sur 2 دونك لقينا لا ميم سوليسيون يعني هاد لي دو ميثود كيوصلوك لنفس الحل غير هو هادي كتخليك تربح الوقت هادي واخا شويه طويله ولكن هي اللي فعلا كتشرح لك بحكتي هي اللي عندها مرجعيه رياضياتيه
دونك هادشي علاش تذكرت به، حيت غنحتاجو في لي زينيكواسيون. دونك نبداو دابا لابارتي ديال لي زينيكواسيون. دونك لي زيكواسيون هما المعادلات، لي زينيكواسيون هما المتراجعات. دونك cinquièmement les inéquations. Donc définition. La forme générale. Donc la forme générale d'une inéquation. Donc des متراجعة. D'une inéquation de premier degré à une inconnue. متراجعة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. Donc الشكل العام ديالها كاين بزاف ديال الكتابات، كاينين 4. يا ax plus b inférieur ou égal à 0. نقدروا يكون عندنا supérieur ou égal à 0 بحال ou ax plus b strictement inférieur à 0 ou là strictement supérieur à 0. Où les coefficients a et b sont des nombres rationnels. هاد a ou b هادو sont des nombres donnés، هادو أعداد معلومة، أعداد جذرية معلومة. x هو l'inconnu، هو المجهول. دونك إلا لاحظتوا راه كاين تشابه مع la forme générale d'une équation. La forme générale d'une équation de premier degré à une inconnue. La forme générale ديالها هي ax plus b égale à 0. Donc, on a la différence. Au lieu d'avoir égal, on a un symbole d'ordre. Donc, le symbole d'ordre est au sens large ou là, au sens strict, le sens ديالو يكون كيف ما كان مكتوب ما كيهمش، يكون متجه نحو اليسار ولا نحو اليمين بحال يا نحو اليسار يا نحو اليمين. Donc, exemple. Résoudre les inéquations suivantes. Donc, نحلو هاد les inéquations. On va نبداو بهاد l'inéquation. غنحاول نزومي شويه غير باش تكون واضحه. المهم هادشي اللي شرحت لحد الان، ياك ما كاين شي سؤال؟ اللي عنده شي سؤال ياكتيفي الميكرو ويطرح السؤال ديالو. كلشي واضح؟ نكملو. دونك عندنا هاد لينيكواسيون 5x moins 4 inférieur ou égal à 3. المهم كمعلومة جانبية هو أنه هاد لينيكواسيون c'est une inéquation de premier degré à une inconnue mais n'est pas écrite sous la forme générale. ولكن راه مكتوباش على الشكل العام. إلا بغيتي تكتبها على الشكل العام خاص هاد 3 نحولوها للبروميير مومبر افيك شونجمون دو سين. المهم إلا حولتيها 3 للبروميير مومبر غتولي موان 3 وغتجمع مع موان 4 غتعطينا 7. يعني غيكون عندنا 5x moins 7 و moins 7 غنكتبها بلس moins 7 غير باش يكون واضح شكون هو داك b. دونك هنا a هو 5 و b هو moins 7. واخا نبداو دابا في لا ريزوليسيون. دونك هنا علاش شرحت لكم لا ميثود اوريجينال ولا ميثود كورت، حيت اصلا ملي غنجاوب هنا في لي زينيكواسيون، حيت لي زينيكواسيون خاصك تكون حذر معاهم، ماشي بحال لي زيكواسيون. لي زينيكواسيون كاين واحد لو ريسك، هاد لو سامبول دوردر
يقدر يتشونجا لو سونس ديالو، يقدر يتبدل المنحى ديالو ملي غدير شي تقنين. حيت الا بقيتو عاقلين داكشي اللي كنا درنا في ديك المرحله، ديك الفقره ديال انيغاليتي، كنا قرينا انا وراه كاينين شي تقنيات الا استعملتيهم طبقتيهم على شي انيكواسيون، على شي انيغاليتي، شي متفاوته، راه هاد لو سامبول دور كيتشونجا لو سونس ديالو. دونك خاص تكون داكشي علاش غنخدموا لا ميثود اوريجينال باش نكونوا حذرين. دونك نحلوا هاد لينيكواسيون. دونك هنا كاين خاصنا نتخلصوا من هاد 5 ومن هاد موان 4. دابا غنبداو، خاصنا نبداو بموان 4. سي ميو دو كومونسي بار موان 4. من الاحسن بدا باش يجيك الا بغيتي الحل يجيك ساهل، بدا بموان 4. Donc pour enlever moins 4, ou pour se débarrasser de moins 4, il suffit d'ajouter l'opposé de moins 4 au membre de cette inéquation. يكفي انك تضيف المقابل ديال moins 4 للطرفين ديال هذه المتراجحه. دابا دفعت شويه هاد 5x وهاد moins 4 باش يكون عندي شويه لاسباس فين نضيف ديك. واخا l'opposé de moins 4 c'est plus 4. دابا بور لو سامبول، حيت خليت انا دابا لو سامبول دورد ما كتبتوش، علاش؟ باش نشوف دابا واش هذا لو سامبول واش غيبقى كيف ما بحال في السطر السابق ولا غيتشونجا، غيتشونجا لو سونس ديالو. زعما دابا هو راه كان غادي نحو اليسار، واش دابا غيتبدل وغيولي نحو اليمين؟ لا، غيبقى غنحتفظوا بنفس المنحى. لماذا؟ بوركوا؟ باسكو نا اجوتي سولمون ان نومبر، راه زدنا غير نفس العدد الطرفين ديال، حيت une inéquation راه سيت اون انيغاليتي، راه واحد المتراجحه راها متفاوته. يعني داكشي كيسري على المتفاوتات راه كيسري حتى على المتراجحات. يعني كاع دوك لي تكنيك اللي شفنا بالنسبه لي زينيغاليتي راه صح حتى بالنسبه لي زينيكواسيون. une inéquation c'est une inégalité qui contient une inconnue. متراجحه راه هي واحد المتفاوته تحتوي على مجهول. دونك هنا الرمز ما يتغيرش لاننا غير ضفنا واخا نضيفو حتى عدد سالب. سي اون اجوت ميم سي اون اجوت ان نومبر نيجاتيف، راه اون فا غاردي لو ميم سامبول دو، غنحتفظوا بنفس الرمز ديال الترتيب. يعني الرمز غيبقى نيت بهذه الطريقه. كملوا. دابا هنا دو تيرم اوبوزي، دونك لا سوم ديالهم غتكون زيرو. غيبقى لينا 5x inférieur ou égal. Donc, on va additionner 3 avec 4. On aura 7. دابا جات الوقت باش انا نتخلصوا من هاد 5. دابا 5 pour enlever 5, puisque entre 5 et x on a la multiplication, ça veut dire qu'on doit multiplier les deux membres par l'inverse de 5. خاصنا نضربوا طرفي المتراجحه، سنضربوا طرفي المتراجحه في المقلوب ديال 5، l'inverse de 5. donc fois 1 sur 5. Voilà, fois 1 sur 5. Donc on a le symbole d'ordre. Est-ce qu'on va garder le même sens ou bien on va changer le sens du symbole d'ordre؟ واش غنحتفظوا بنفس المنحى ديال الرمز ديال الترتيب ولا غنغيروا ليه المنحى ديالو؟ دابا شوف انت شنو التقنيه اللي استعملتي. دابا هنا on a multiplié par un nombre. دابا الا تذكرتوا مزيان في لي زينيغاليتي قرينا انه في المultiplication si on multiplie les membres d'une inégalité par un nombre, ça dépend du signe de ce nombre. داكشي عنده ارتباط مع الاشاره ديال داك العدد. c'est les positifs, on doit garder le même sens. c'est les négatifs, on doit changer le sens du symbole d'ordre. الا كان ضربتي في عدد موجب خلي نفس الرمز، ضربتي في عدد سالب خاصك تغير المنحى ديال الرمز ديال الترتيب. Donc هنا on a multiplié par 1 sur 5, c'est un nombre positif, donc on va garder le même sens du symbole d'ordre. خاصنا نخليو نفس المنحى ديال الرمز ديال الترتيب. دونك لا لاحظتوا في السطر الاخر السابق راه احتفظنا بنفس لو سونس، بنفس المنحى. نكملوا. دابا هنا غيكون عندنا سامبليفيكاسيون. دونك 5 avec 5 غيبقى لينا في الاخير x في البروميير مومبر، في الطرف الاول غيبقى لينا x inférieur ou égal. Donc 7 fois 1 sur 5 c'est 7 sur
7 sur 5. سي بيان. دونك هنا في الاخير لقينا اكس، لقينا واحد المهم اون ريوسي ا ايزولي اكس، استطعنا باش اننا نعزلو اكس ولقينا اكس انفيريور او ايكالا 7 sur 5. واخا نكتبو هاد لي كونيكتور لوجيك. دابا هنا بقات لينا لا فراز. دابا ردوا البال هنايا راه ماشي بحال لي زيكواسيون في الاخر كتلقى اكس ايكال واحد لا فالور وكتقول لا سوليسيون هي ديك لا فالور. هنا راه لقينا اكس انفيريور او ايكالا 7 sur 5. Ça veut dire que les solutions دابا هاد اكس هو اللي كينوب على الحلول، كينوب على لي سوليسيون. دابا لي سوليسيون خاص دابا لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هما لي نومبر inférieur ou égal à 7 sur 5. Alors, on va écrire ainsi les solutions de cette inéquation sont les nombres المهم الا بغيت تكتب لي نومبر حيت دابا حنا خدامين في لونسومبل دي نومبر راسيونيل، اللي بغيت تكتب لي نومبر راسيونيل كتبها. وانا ما كتبهاش حيت ما عنديش ليسباس. دونك سون لي نومبر inférieur ou égal inférieur ou égal inférieur ou égal à. دونك الحلول ديال هاد المتراجعة هما الأعداد. دابا هذا هو الحل صافي، هما الأعداد الأصغر من أو يساوي 7 على 5. دونك inférieur ou égal à 7 sur 5. هادشي اللي غنكتبو في لا فراز. دونك هنا لو سامبول دونك كيف ما كان عندك في البداية بقات بنفس المنحى حتى النهاية، حيت أصلا هاد لي تكنيك كنا قلنا أجوتي لو ميم نومبر في هاد لا لين، وهنا قلنا ملتيبليي باغ ان نومبر كي بوزيتيف. دونك باش ما تغيرش كاع المنحى ديال الرمز ديال الترتيب. نمشيو دابا للدوزيام اكزومبل. دونك هنا في الدوزيام اكزومبل عندنا هاد لينيكواسيون موان 3x plus 7 strictement inférieur à 6. دونك كيف ما درنا في l'équation précédente on dirait هنا. donc on doit commencer par, c'est mieux de commencer par se débarrasser de 7. donc plus 7 باش نتخلصوا من plus 7. l'idée c'est d'ajouter l'opposé de 7. الفكرة هنا هو تزيد المقابل ديال 7 لطرفي المتراجعة. donc je vais ajouter donc plus حيت كنديروا l'addition من الأحسن تكتب plus. donc moins 7 حتى هنايا plus moins 7. دابا le symbole d'ordre. Est-ce que je dois garder le même sens du symbole d'ordre ou bien je dois inverser le sens. واش نحتفظوا بنفس المنحى ديال الرمز ديال الترتيب ولا نعكسوا الرمز ديال الترتيب. دونك المهم بغيت الإجابة ديالكم. شكون اللي عنده شي فكرة واش نغيروا الرمز ولا نغيروا المنحى ديال الرمز ديال الترتيب ولا نخليوه نفسه. اللي بغا يجاوب ياكتيفي الميكرو ويجاوب. دابا هنا في هاد لا لين on a ajouté moins 7. ضفنا واحد العدد، ضفنا moins 7. يلا رقيق جاوب. نقلبوا هذاك الرمز. نقلبوا الرمز، ولكن هنا راه واخا كتشوف هاد موان 7 سي ان نومبر نيجاتيف، ولكن لوبيراسيون اللي درنا راه لاديسيون. ولا عقلتي مزيان في ديك الفقره ديال لي زينيغاليتي
راه ملي كنزيدو ما كنهتموش بلو سين ديال هذاك لو نومبر، واخا يكون تا نيجاتيف كتزيدو ما كيوقع والو لو سامبول دو. يعني هنا في نظرك نحتفظوا ولا نغيروا؟ نحتفظوا. غنحتفظوا، لان دابا دينا غير لاديسيون. امتى تغير بحال الا كان عندك نومبر نيجاتيف؟ الا كنتي درتي الملتيبليكاسيون فاش خاصك تغير لو سونس دو سامبول دو. مزيان نكملوا. دونك هنا نحتفظوا. دونك هنا عندنا دو تيرم اوبوزي، دونك لا سوم ديالهم غتكون ايكال زيرو. دونك موان 3 زيكس. الا كان في هاد لا لين انا راه كنحسب داكشي اللي عندي في لي دو مومبر، يعني الرمز راه ما يوقع ليه والو، يبقى بنفس الطريقه. 6 بلس موان 7 سي موان 1. Après, maintenant on doit enlever le moins 3 qui est à côté de x dans le premier membre. Donc, on a de moins 3. Entre moins 3 et x, on a la multiplication. يعني هذا le nombre باش تخلص منه خاصك tu dois multiplier les deux membres par l'inverse de ce nombre. خاصك تضرب طرفي هاد المتراجعة في المقلوب ديال moins 3. Donc l'inverse de moins 3. Donc moins 3 x. غنخلي لو سامبول حيت ما عرفتش دابا واش غيتغير ولا لا، تنكتبوا لي دو مومبر ونفكروا. Donc on va multiplier par l'inverse de moins 3, ça veut dire 1 sur moins 3. ما كتبتي بهذه الطريقه ولا كتبتي moins 1 sur 3 بحال لو موان راه الا كان عندك في الدينوميناتور تقدر تطلع على النيميراتور ولا تكتبها مع لا لين. ولكن ردوا البال الا ضربتي الطرف الاول البروميي مون خاصك تضرب الدوزيام مومبر. هنا 1 sur moins 3. المهم هنا بعدا خصني لي بارونتيز هنا حيت ما خاصش تكون لا كروا دو ملتيبليكاسيون يكون حدا شي سيني بحال خاص يكون ضروري يكون شي حاجه تفرق ان سيباراتور اونتر لي دو. مزيان دابا هنايا نسالكم واش الرمز غنحتفظوا بنفس الرمز، واش نحتفظوا بنفس المنحى ديال الرمز ديال الترتيب، ولا غنغيروا نعكسوا المنحى ديال الرمز ديال الترتيب؟ يلا شي واحد يجاوب. راه كاين واحد لوبسيون ديال رايز يور هاند راه كنستعملها الرقيق، بحثوا مزيان راه تلقاوها. يلا فروات ولا الفيلالي؟ غادي نحتفظوا بالرمز. ولكن شنو اللي درنا هنا في هاد السطر فروات؟ ضربناه فاش؟ في 1/-3. وشنو لو سيني ديال هاد لو نومبر؟ شنو الاشاره ديالو؟ ناقص. سالب، عدد سالب ياك. دونك سي ان نومبر نيجاتيف. يعني راه اون ا مولتيبليي اون، حيت اون ايكواسيون راه سي اون انيغاليتي راه متفاوته، يعني ضربتي واحد المتفاوته الطرفين ديالها في واحد لو نومبر كي نيجاتيف. وراه الضرب في عدد سالب راه من بين دوك الاسباب اللي كيأثروا على الرمز ديال الترتيب. يعني هنا اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نغيروا الرمز. خاصنا نغيروا المنحى ديال الرمز. راه غيتبدل دابا الرمز ديال غيتعكس. نكملوا. دونك هنا غيكون عندنا سامبليفيكاسيون. غتمشي موان 3 مع موان 3 غيبقى لينا اكس. هنا في الدوزيام مومبر جو في كالكولي سو برودوي، غنحسب هاد الجدار. غيكون عندنا موان 1 سور موان 3. دونك اكس ستريكتومون سوبيريور ا موان 1 سور موان 3. دونك غيكون عندنا سامبليفيكاسيون. on peut simplifier par moins ولا نقدروا نطلعوا هاد الموان ديال الدينوميناتور والنيميراتور تلقى مع هاد الموان ياد اللي عندنا وغتعطيك بليس. دونك في الاخير نلقاو x strictement supérieur à 1 sur 3. دونك هذه هي اخر مرحله. دونك في الجواب هنا راك الانتقال من هاد
من هاد لا لين من هاد السطر لهاد السطر هو فاش تبدل لو سونس دو سيمبول دوغ. علاش السبب؟ حيت on a multiplié par un nombre qui est négatif. On a multiplié les membres d'une inégalité par un nombre qui est négatif. وحاجه اخرى خاصك تغير في هذاك السطر فاش ضربت فاش ظهر هذاك العدد السالب، ماشي تنتظر حتى للسطر الاخر، لا، في هذاك السطر خاص يتشونجا لو سونس دو سيمبول دوغ. دونك كتبوا دابا لا فراز. المهم انا خصني نكتب دو. Donc ainsi, les solutions de cette inéquation sont les nombres يلا شو واحد يجاوبني شنو غنكتبو. دابا دائما ملي كتبغي تكتب هاد لا ديرنيير فراز كتشوف كتحاول بحال اللي كتقرا هاد لا ديرنيير انيغاليتي، هاد المتفاوته الاخيره كتحاول تقراها وكتكتبها بحال كنتي كتكتبها سو فورم ديال فراز. Ainsi, les solutions de cette inéquation sont les nombres supérieurs ou égal. قولي ستريكتومون افرو. strictement Strictement supérieur à 1 sur 3 ou égal 1 sur 3. لا، حيت امتى تقولي او ايغال الا كان عندك ايغال هنا راه ما كاينش ايغال، دونك هنا غتقول غير ستريكتومون سوبيريور 1 sur 3. صحيح. 1 sur 3. مزيان. دونك sont les nombres strictement supérieurs à 1 sur 3. مزيان. دونك هذه هي لا فراز.